في هاد ال partie هادي غادي نشوفو كيفاش نقدروا نافيشيو les commandes اللي كاينين عندنا في واحد ال forme اخر. يعني فاش نضغط على هاد ال bouton يتافيشا ليا forme اشنو فيه، غادي يبانوا ليا فيه كاع les formes اولا عفوا كاع les enregistrements اللي كاينين في la table ديال commandes. Donc كيفاش غادي ندير ونقدر نافيشيهم؟ اولا غير خصني نحط هذاك ال forme نكريي. باش نكريي نكليك على سميت ال projet بلي مادة souris add ولا ajouter ونختار forme ولا formulaire، وهنا نسميه مثلا afficher CMD. ها هو تكريا هاد ال forme. هاد ال forme بطبيعة الحال خصو نقدر نافيشي فيه les enregistrements. خصني نستعين بواحد l'élément اللي هو data grid view. Data grid view غادي نجر data grid view لهنا. واخا نخليها هنايا enregistrer. Donc فاش نضغط انا على هذا ال bouton اللي هو اللي فيها ال texte اللي هو afficher les commandes، خاصو يبان عندي هذا ال forme هذا. Donc خصني نصنع الحدث ديال ال clic على هذا ال bouton، clic عليه double clic. باش نقدر نافيشي شي forme جديد كنكري منه objet وندير سميت l'objet dot show، ولا نديرو هاد الطريقة اللي درنا قبيلات ولا يعني قبل. Donc هنايا سميت ال forme afficher CMD، اذا كندير direct بحال هاد الشكل. بغيت نافيشي شي forme جديد ممكن ندير كاع بحال هكا new، الكلمة ديال new espace متبوعه بسميت ال forme سميتو afficher CMD، بالاقواس كندير في الخارج ديال الاقواس dot show وفاصله من بطبيعة الحال في الاخر. اذا الا ضغطت هنايا درت start، afficher les commandes، هو كيبان عندي داك ال forme. اذا في اللحظة فاش يبان هذا ال forme خصو يبانو كاع les enregistrements هنايا فهاد data grid view. كيفاش غنقدر ندير ونخليهم يبانو عندي في ال data grid view؟ شكون هما هادوك les enregistrements يبانو عندي في ال data grid view؟ Donc كيفاش غنخليهم يبانو عندي في ال data grid view؟ هاد les enregistrements يبانو في ال data grid view امتى؟ ماشي حتى يضغط l'utilisateur على شي bouton ولا حتى ولا من اللحظة ولا في اللحظة فاش هاد ال forme جاي كيتشارجا، يعني باغي يتافيشي يلاه كيتشارجا في الوضع ديال loading، فاش خص يبان عندي هاد المسائل هادو. Donc هادشي خصني نصنع هذاك الحدث ولا ندخل الحدث ديال هاد ال forme هذا هو كيتشارجا ولا كيتيليشارجا ولا كيتلودا. اذا غنضغط عليه double clic، شكون هو داك ال forme؟ مزيان. اش بغيت ندير هنا؟ بغيت نجيب les informations من la base de données. اذا اول حاجة نكريو objet من ال classe مسؤول على ال connexion سميتو tutorial DB entities DB، سميت l'objet new عفوا ماشي produit. هنايا هنا كاين خطأ، new DB equal new tutorial DB entities. غادي كريت objet من ال classe مسؤول على connexion. من بعد غنكري variable var r يساوي وسط الاقواس، غنقول ليه دابا واحد la requête ديال LINQ سير جيب ليا، غنقول ليه بهاد la requête ديال LINQ سير جيب ليا كاع les enregistrements اللي في la table ديال commandes from x in شكون in DB dot commande select شكون select x، وفي الاخر dot to list. جيب ليا كاع les enregistrements اللي في la table ديال commande رجعهم على شكل liste. دابا هما فين مستوكين في داك r ولا في داك r، خصني نعطيهم ال data grid view، ال data grid view dot data source تساوي r ولا r. نجيو لهنا نشوفو هادشي واش فعلا غيجيب ليا كاع les enregistrements اللي في la table ديال commande. Afficher les commandes. اذا كما كتلاحظوا ها هما فعلا كيتافيشاو ليا ولا كيتافيشاو عندي ولا كيبانو عندي هادوك les commandes اللي كاينين في la table ديال commandes هما هادو. ولكن تزادو عندنا واحد جوج les colonnes هنايا عاوتاني. منين جاونا هاد les colonnes؟ La table ديال commande عنده علاقة ب deux tables اخرى، عنده deux relations، جوج ديال les relations، relation مع la table ديال client ديال produit. داكشي اللي قلنا قبل راه هو هذا دابا. اذا كيفاش نقدر نجيب هاد les boutons ولا عفوا هي هاد les colonnes فقط اللي هما ال ID CL TPR TPR I QTO total و client ولا غير total، ما نجيبش ال client ما نجيبش produit. بطريقة بسيطة هنايا فين درنا هاد select x، ما غنسيليكسيونيش x direct، غندير select new اش new les accolades، وسط les accolades غندير les propriétés. Les propriétés فين كاينين؟ في x، x dot اش dot ID فاصلة. داكشي اللي بغيت نسيليكسيوني هو اللي كندير هنا، كنفرق بيناتهم بفاصله. X dot CLT client فاصلة x dot PRT فاصلة x dot PRI فاصلة x dot QTO فاصلة x dot total ولا total. Donc دابا شنو درت؟ انتقيت ولا سيليكسيونيت غير les colonnes اللي بغيتهم يبانو، دوك الاخرين ما يبانوش، خصوصا دوك الجوج. اذا الا جيت لهنا شتي فعلا هما كيبانو عندك دوك les colonnes، ولكن دوك الاخرين ما بقاوش كيبانو. ها هما les enregistrements. مزيان. دابا غادي هذا نشوفو دابا هنا واحد ال partie جديدة اللي هي مثلا بغيت ن afficher ال ID ديال ال commande و ال ID ديال ال client والسميه والكنية ديال ال client و total ديال ال commande فقط. هادشي اللي بغيت ن afficher. ولا بطريقة اخرى بغيت ن afficher ال ID ديال ال commande، ولا بغيت ن afficher ال ID ديال ال commande، السمية والكنية ديال ال client، ولا ال ID ديال ال client، ال code ديال ال client، السمية والكنية ديال ال client، ال produit، ال prix وال quantité وال total. هنا عندنا حاجة جديده، شنو هي؟ هما السمية والكنية. منين غادي تجيني دابا السمية والكنية؟ ما كايناش في la table ديال commande، السمية والكنية كاينه في la table ديال ال client. اذا هنا غادي نشوفو partie جديدة ولا حاجة جديدة اللي هي كيفاش نقدر نجيب des enregistrements، ولا عفوا des propriétés ولا des informations كاينين في des tables اخرين. وبطبيعة الحال هاد les tables بعدا راه خصني ندير بيناتهم des relations، خاص يكون بيناتهم relation. Donc اشنو غادي ندير دابا؟ الغرض ديالي نجيب ال ID، فعلا ها هو الكود ديال ال client و total، ياك؟ قلنا ال ID وال client، وهنا خص تبان عندي السمية والكنية ديال ال client وال PR ديال ال prix وال quantité وال total، ها هما كاينين. شكون اللي باقي خاصني هنا؟ خاصني السمية والكنية ديال الشخص. كيفاش غادي ندير؟ ندير فاصلة وندير x dot nom؟ ما يمكنش. علاش؟ حيت x دابا x هو المنتاب، ها هو le type ديالو شنو هو؟ هو commande، le type ديالو commande. اذا les propriétés في commande هما اللي غيبانو في x. اذا خصني هذاك ال nom و prénom. فهاد الحالة هادي كندير la jointure، يعني كن joiner ما بين شكون؟ ما بين les tables. و les tables اللي بندير بيناتهم les jointures ولا la jointure، يعني داك الربط بيناتهم خص يكون بيناتهم des relations. علاش نحتاج ندير الربط ولا la jointure؟ بحال هاد الحالة هادي كيكون عندي des informations في table وانا بغيت ن sélectionner les enregistrements اللي في داك la table، وبعض les informations واحد la table اخر عنده علاقة بداك la table الاولاني، بغيت ن sélectionner منه حتى هو بعض les informations. بحال هنا عندنا ال ID و CLT و PRD و PRI و QT total، فين كاينين؟ في commande. والسميه والكنية ديال الشخص فين كاينه؟ كاينه في client. وبين هاد les tables بجوج client commande كاينه relation. اذا كيفاش نجيب منهم بجوج هاد، ولا نجيب من la table ديال commande client السمية والكنية ديالو؟ في هاد الحالة هادي اش غادي ندير؟ هاد x هذا باش ما نتلفوش انا غادي نحيد حتى لهنا. في هاد الحالة هادي غنحيد هادشي كاع كامل. اذا الا عندي بزاف د les tables وبغيت ندير بيناتهم الربط ونجيب منهم les informations، اش غادي ندير؟ غادي ندير from C اللي هي اختصار ال commande، in شكون؟ in DB، la table اللي غادي يكون اللي غينوب عليه هنايا هاد ال C شكون هو؟ هو commande. وغادي ندير اش؟ join. join يعني مربوط ولا مرتبط مع شكون؟ مع واحد la table اخر. هنا شكون هو اللي مرتبط مع هنا؟ ماشي la table commande مرتبط مع la table ديال client. هنا ال C، دابا ال C هو اللي كينوب على la table ديال commande. اذا ال C غادي يورث la table ديال commande، وهاد ال C غيخصو يرتبط مع شي variable اخر كينوب على شي table اخر. شكون هو la table هنايا؟ هو client. اذا غادي نقول ليه شكون هنا؟ C، غادي ندير انا هنا CMD، سميت ال variable CMD in DB commande ولا point commande join شكون؟ join CLT، عفوا، join CLT in، join CLT in. هاد CLT منين جا؟ واش هو شي variable كاين هنا؟ لا، هذا créé تو جديد. ديما كندير بحال هكا join ال variable جديد in la table اللي غادي نربط مع هاد la table الاخر. La table شكون؟ In DB dot client. اذا دابا la table ديال commande شكون اللي كينوب عليه في هاد la requête؟ هو CMD. La table ديال client شكون اللي كينوب عليه في هاد la requête؟ هو CLT. اذا اشنو درت هنا؟ درت الربط ما بين CMD وما بين CLT. اش غادي ندير دابا من بعد؟ كتقول ديك on هاد la table ديال commande اللي كينوب عليه CMD و la table ديال client اللي كينوب عليه CLT، فين مرتبطين؟ اشنو هما les propriétés اللي مرتبطين بهم؟ On شكون؟ Or CMD dot ولا point اش؟ ال propriété اللي كيرتبط فيها la table ديال commande مع client، اسميت ديك ال propriété سميتها CLT، يعني فين كاينه ال relation CLT equals. وهاد equals كتبقى fixe، هادي ضروري تكتبها بحال هكا. Equals اش؟ Equals la table الاخر اللي هو CLT اللي كينوب عليه هنايا CLT point ال propriété اللي كاينه في CLT، يعني اللي كاينه في la table ديال client ومرتبطة مع la table ديال commande. شكون هي؟ هي ID، هي ID. اذا هكا ربطت ما بين جوج ديال les tables. ولا كان عندي الربط ما بين table واحد اخر ثالث، نفس العمليه، join شي variable اخر V مثلا، V in. DB dot مثلا produit بحال هاد الشكل، وتزيد تكمل، ما عندكش مشكل. اذا هنا اللي بغيت نربط انا غير جوج، وعاد دابا ندير select. select شكون؟ ما غاديش نقول ليه ما كاينش X بعدا هنايا، وما كاينش ماشي غير CMD، هنا كاين mélange، شي des informations غيجيو من CMD و des informations غيجيو من CLT. اذا هنا select new les accolades، اش غادي ندير؟ اش بغيت ن afficher؟ ال code ديال ال commande، يعني ال ID ديال ال commande. فين كاين ال ID ديال ال commande؟ في CMD، CMD dot ID فاصله. الكود ديال ال client، ال code ديال ال client فين كاين؟ يا اما في CMD ولا في CLT، بحال بحال. نقدروا نديرو هنا CMD dot شكون؟ dot CLT فاصله. السمية ديال ال client والكنية ديالو فين كاينين؟ كاينين دابا في CLT ماشي في CMD. اذا CLT dot client، ماشي client، CLT dot nom فاصلة CLT dot prén ولا point prénom فاصله. اش بغيت ن afficher كذلك؟ بغيت ن afficher ال produit. ال produit فين كاين؟ كاين في CMD، CMD dot PRT فاصله. بغيت ن afficher ال prix unitaire، CMD dot PRU، حيت ال prix unitaire ما كاينش في CLT، كاين في CMD فاصله. CMD dot ال QTO اللي هي ال quantité فاصله. CMD dot total ولا ال total. نجي دابا نشوف واش هنا فعلا غادي يعطيني هاد les informations، واش فعلا غادي يعطينا هاد les informations. afficher les commandes. اذا كما كتلاحظوا فعلا اشنو دار؟ جاب لي ال ID ديال ال commande، ال code ديال ال client، السمية والكنية ديال ال client ولا الكنية والسميه ديالو، ال produit يعني الكود ديال ال produit، ال prix unitaire ديال ال produit، ال quantité وال total. مزيان. الا جيت مثلا CLT-2، الكنية والسميه ديال الشخص بدوي عالي. ارا ن vérifier هنايا واش فعلا CLT-2، ها هو CLT-2، فينا هو client؟ CLT-2 فينا هو؟ هو هذا سميتو بدوي عالي. l'application باش نزيدو ن vérifier، اذا سميتو بدوي عالي، اذا فعلا هادشي صحيح. مزيان. الا بغيت ن afficher مثلا غير ال ID ديال ال commande و السمية والكنية ديال الشخص وال total ديال ال commande، اش غادي ندير؟ طريقه بسيطه، غادي نرجع غير لهاد البلاصة هادي، غادي نرجع غير لهاد البلاصة ونحيد هادشي كامل، غير تي les accolades. شكون اللي بغيت ن afficher؟ ال ID ديال ال commande. قلنا ال commande فين كاين ال ID ديالو؟ في CMD dot شكون؟ dot ID فاصله. بغيت ن afficher الكنية ديال الشخص فين كاينه؟ في CLT، CLT dot nom فاصله. السمية ديال الشخص فين كاينه؟ في CLT dot prénom فاصله. قلنا ال total، total فين كاين؟ CMD dot total. Start les commandes. اذا فعلا ها هو ال ID، الكنية ديال الشخص، السمية ديالو و ال total. ونفس العملية الا بغينا مثلا السمية ديال ال produit تبان عندنا، علاش؟ حيت هنايا كيبان عندنا غير الكود ديال ال produit. فين؟ في la table ديال commande شتي فين هو produit، ها هو ال PRD، كيبان عندنا غير الكود ديال ال produit. حنايا بغينا سميه ال produit اللي تبان، عوض الكود ديال ال produit يبان عندنا هاد désignation هادي. كيفاش غادي ندير؟ اذا في هاد الحالة هادي بغيت information من table ثالث، شكون هو؟ هو la table ديال ال produit. اذا هنايا la jointe غتكون بين ثلاثة د les tables، ثلاثة د les tables. كيفاش غادي ندير؟ ها ال partie الاولى هي مقاده، يعني la table ديال commande كيت joina ولا مربوط مع la table ديال client. وهنايا قبل ما ندير select غنحيد هادشي باش نعاود من هنا من الاول. اذا قبل ما ندير select اش غادي ندير؟ خصني نربط دابا عاوتاني la table ديال commande اللي كينوب عليه CMD مع la table ديال produit. اذا كيفاش غادي ندير ليها؟ غندير عاوتاني join. اذا هذا راه table ثالث، راه جوج ديال les tables مت joinين مع بعضياتهم، يعني مرتبطين مع بعضياتهم. غنزيد دابا الثالث join join شكون؟ Join واحد ال variable اللي هو غينوب على la table ديال PRD، ديال produit، غنسميه PRD join PRD in. هاد PRD على من غينوب؟ DB dot produit on هاد la table، هاد les tables اللي غادي يشتركوا ولا بعدا on اش les propriétés اللي كيشتركوا فيهم. شكون؟ La table ديال produit وشي table اخر. شكون هو هاد la table الاخر؟ هو commande. شكون اللي كينوب عليه؟ CMD، CMD dot اش ال propriété اللي كيشترك فيها commande مع produit هي PRD، واحد ال propriété سميتها PRD equals اش equals PRD. La table اللي هو كينوب عليه ال variable سميتو prd، la table اللي هو produit equals prd dot شنو هي la valeur ولا ال propriété اللي كاينه في produit، la table ديال produit مرتبطة مع la table ديال commande، هي ال référence اللي هي ref. اش ندير دابا هنايا؟ هنا خصني نحيد هذا، ندير فاس تماك القوس. اش ندير دابا؟ خصني نسيليكسيوني. دابا غندير select. Select اش؟ Select new. اش غادي نسيليكسيوني؟ الكود ديال ال commande، ال code ولا ID ديال ال commande. فين كاين؟ في CMD، CMD.ID، فاصله، السمية والكنية ديال الشخص. السمية والكنية فين كاينين؟ كاينين في CLT، CLT.nom، فاصله، CLT.prénom، فاصله. بغيت نافيشي السمية ديال ال produit، السمية ديال ال produit اللي هي ال désignation، ال désignation ديالو ماشي ال référence. وال désignation فين كاينه؟ كاينه في la table ديال produit. شكون اللي كينوب عليه هنايا؟ هو PRD. اذا PRD.des désignation، فاصله. بغيت نافيشي ال total. ال total كاين فين؟ في CMD، CMD.total. الامر بسيط، كيحتاج غير شوية ال pratique فقط. اذا الا جيت لهنايا، اذا كما كتلاحظوا فعلا ها هما كيبانوا عندي ال ID ديال ال commande، الكنية ديال الشخص، السمية ديال الشخص، و désignation، ماشي الكود ديال ال produit وانما ال désignation ديالو، وهاد ال total هو هذا ال total ديال ال commande. اذا هذه هي الطريقة اللي كنديرو باش نقدروا نجيبو les enregistrements ولا les informations من مختلف les tables. وهنا شريطه ان هذوك les tables بطبيعة الحال خاص يكون بيناتهم des relations.